صراحة أول مرة كنلعبوا في بركان، vraiment عجبنا الجو بزاف. الجمهور صراحة ما تخلاش علينا، جاو شجعونا ودعمونا، وحنا فرحانين بزاف لحقاش قدرنا نربحوا ونفرحوهم تا هما. وان شاء الله نتمنوا اننا الماتش الجاي ثاني نربحوا ونفرحوهم، وكنتمنوا انهم يجيو بكثافة ويشجعونا ويردوا لنا الثقة ديالنا، باش ان شاء الله نكونوا واجدين للاستحقاقات اللي جايين، ونكونوا ان شاء الله عند حسن الظن الجماهير المغربية كامله. شكرا، مرحبا. الحمد لله، الانتصار ديالنا اليوم على الكونغو هذا تشجيع لينا. كما كتعرف، في l'Afrique كيكون l'intensité طالعه، ال physique، mais الحمد لله حاولنا نجروا المقابلة ونخدموا على point fort و point faible ديالهم. سجلنا جوج اهداف. ان شاء الله المقابلة الثانية نتمنوا اننا ناكد النتيجة ديالنا. وكنبغي نشكر بهذه المناسبة الجمهور البركاني اللي جا ساندنا، وكنبغي نشكر ال président على هاد الستاد اللي لعبنا فيه. صراحة الجو كان زوين، كنبغي نشكرهم من هذه.